سلام البنات، واش راكم؟ واش حوالكم؟ واش مع البرد، مع الايامات هذه النوع عامله حاله هنا في الشرق؟ واش عاملين فيها انتم؟ ان شاء الله الفيديو هذا يلقاكم في خير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا في صحة وعافيه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلوا عليه البنات. نقولوا بسم الله، ما شاء الله عليكم. راكم شوفوا قداه من تعليق، راكم ما شاء الله. يا وش يعني نقول لكم، يعطيكم الصحة على التعليقات الإيجابية اللي تعطيوها لي وعلى دعاوي الخير اللي تعطيوها لي واللي يدعيوا لي بالشفاء. نقول لكم ولكم بالمثل حبيباتي. راكم جواهر عندي في القناة، راكم vraiment راكم des pierres، راكم جواهر عندي في القناة. مرحبا بكم، واللي جات دخلت جديدة نقول لك مرحبا بك حبيبتي، وان شاء الله تعجبك القناة اذا كنتي اول مرة تشوفي الفيديو. نبداو على بركة الله. شوفوا حبيباتي، اليوم حندير لكم انا فيديو على ال planner هذا. جاني قداه من تعليق كيف كيف على هذا، قالوا لي منين شريتيه وبقداه شريتيه. نعطيكم كلش يعني بالتفصيل، وماذا بيا يعني يكون لكن واحدة تحب يعني التنظيم وهكا تشريه وتتهني على روحها، راهو يهنيك vraiment روعة. نبداو على بركة الله. كملنا القهوة، نبداو على بركة الله. planner هذا قاعدة نحوس في الانستغرام حتى لقيت une page، يعني هي كي تواصلت معاها يعني انسانه ما شاء الله متخلقه متربيه، ويعني كي تسحقوا حاجة راهي تكون راهي في المستوى، يعني ما عندي ما نقول فيها، ما شاء الله عليها. هاي la page تاعها، عملوا capture d'écran يعني لكن حابين تكومونديو من عندها. هسه نحط لكم قطوف دانية، اكتبوا برك في الانستغرام قطوف دانية، راني ما مبونيه معاها انا تانا. ها هو يا البنات ال compte تاعها، ها هو انا اللي شريتو ال bleu، ها هو هذا هو. شوفوا كيما حطت هي واش حطت في ال publication تاعها، لقيت ما لقيتش حاجة ناقصه ولا vraiment. وكي عيطت لها ولا عيطت لي، هضرنا مع بعضانا، حكينا مع بعضانا، طفله يعني انسانه ما شاء الله، يعني ثقة، ويعني وصل لي في الموعد، يعني vraiment. راني كي قاعدة نعمل لها publicité، ماشي publicité parce que publicité بالصوارد، لا، الانسانة تستحق، هي قاعدة تخدم مع روحها، تستحق واحد يعني يعاونها، فهمتوا؟ باللي نقدروا عليه. voilà، اللي حابة تشري يعني هاي la page هادي تشري من عندها، عملوا capture d'écran برك. هاي قطوف دانية، من باينة ولا لا؟ المهم انا دوك نزيد نحط لكم، نعمل لكم capture d'écran في الفيديو هنايا. نبداو على بركة الله. كما قلت لكم يعني الله يبارك ما شاء الله. دركا المصروف راني بديت فيه، دوك تلقاوه شوية فارغ كيما la semaine الاولى، déjà الصرف مازال ما رجعليش. مش la semaine الاولى، كما قلت لكم ال10 ايام الاولى كنت ندير بال 4 semaines، درك راني بدلت بال10 ايام. لكن ساعدتني كيما وحده في les commentaires قالت لي هاي تخربيطه برك بالشهر خير. انا مالفه بالشهر، ما نكذبش عليكم، ومساعدتني بالشهر، بصح حبيت نعمل الفكرة هذه جديدة تاع التقسيم الرمضاني يقولوا له تاع بال10 ايام. قلت لا كان ساعدتني هاني نقول لكم عليها ونقول لكم واش استفدت منها ولا لا. لكن ما ساعدتنيش لما درت فيديو فهموا برك. المهم ال10 ايام الاولى مازال يعني الصرفه مازال ما رجعليش برك، الزوج عطيته مازال ما رجعليش. وهاي ال10 ايام الثانية صوردها فيها، وهاي ال10 ايام الثالثة صوردها فيها. quatrième semaine كيما قلت لكم ما كانش les viandes في ال10 ايام، في الصور تاع ال10 ايام. les légumes يعني الخضر هم هنايا، و les factures خديتهم نعمل بهم، حليت بهم باب، دوك نرجعهم. المهم حنا مش هدايا الفيديو على مش تقسيم شهريتي، درتو déjà، هدرت عليه déjà في الفيديو السابق. هذا على ال planner هذا. هذا السحري، الحاجة الملاحة اللي فيه انه pratique، يتهز في اليد، تقدري حتى تهزيه في ال sac، بصح ما ننصحش يعني تهزي يعني شهرية كاملة في ال sac. ما او كاينين وحيد كيما هكا وهما صغار تاع السمانه فقط، تاع الاسبوع كيما نقولوا، ولا تاع 10 ايام، تحبي تهزي تاع 10 ايام فقط في ال sac كيما نقولوا. كاينين كيما هكا هما صغار، يجيو à peu près هكا النص تاعو. Voilà، قلت لكم la qualité تاعو مليحه، الله يبارك. شوفوا عنده هنا تحبي تحطي les cartes، les pochettes تاعو solides، ملاح ملاح، ويجيو معاهم هادم. هذا مثلا تحبي انتي تقولي فيها la date وهكا، تبي تكتبي وقتها حطيتي سوارد وقده صرفتي وقده مازالو، يعني اللي تحب كيما نقولوا تكون organisée. خلاص، احنا مش للدرجة هذيك، هاكم عم بالكم احنا organisés صح، منظمة وكلش، بصح مش لدرجة اني نكتب كل شارده ووارده. المهم les pochettes تاعو يهبلوا يهبلوا، solides ملاح، يهبلوا، pratique، روعه روعه. شوفوا واش يجي معاه يا البنات. هادم يجي معاه هادم، ما خرجتهمش الكل. يجيو معاه هادو مثلا. المهم حبوش يخرجوا لي، هاهم هادوم les étiquettes، يجيو معاه les étiquettes هادوما. انا جاوني شوية صغار، ما نكذبش عليكم، درت هادوما تاع يعني اللي تاع ولادي برك. انا نحب حاجة كبيرة وهما ملاح، يعني تحبوا تحطوهم normal عادي. انا حبيت حاجة كبيرة، واصلا هادوما ودوك نحيهم ونديروا حاجة اخرين من عندي. يجيو معاهم هادوما، ها هادوما كيما قلت لكم. انا حطيت كل pochette حطيت فيها وحده هكا، فهمتوني؟ كل pochette حطيت فيها وحده. ها هي بعدا، ها هي كيما نقولوا عندك plusieurs كون يتقطعوا لك كيما نقولوا عندك باه تبدلي. Voilà، هادي درتها انايا petite enveloppe صغيرة، هادي خرجتها من الانترنت، application تاع Pinterest هذيك اللي قلت لكم عليها. شوفوا البرية يا البنات، تهبل تهبل. شوفوا واش درت فيها، درت les étiquettes اللي قلت لكم هذوما déjà مش عاجبيني، درتهم خرجتهم من الانترنت. شوفوا درتهم انايا هكا يعني وقصيتهم ونحطهم هنايا، نحب نحطهم من الداخل، فهمتوني؟ نحطهم مثلا كي نحي انا هادي، مثلا هادي فارغة، نكتب انا واش حابة ال pochette هادي تاع واه، ونحط هكا ونكتب من الداخل، نكتب فيها يعني تاع واه، تجي مليحة quand même راكم تشوفوا. Voilà، برك هذا واش يجي فيه، يعني هذا واش يعني لازم، واش تسحق يعني، ما فهمتوني يعني. Voilà، هادو ما قلت لك درتهم انا، ها هما، يعني مازلت ما استخدمتهمش، يهبلوا. شوفوا تخرجوهم من l'application من الانترنت كما قلت لكم البنات. يجيو معاه هادوما، ها هما عندك الزايد يعني يكون يتقطعوا لك. انا مخبيتهم هنايا، enfin انا لقيتهم هنايا، انا كي حليتو لقيتهم هنايا. Voilà، الاخرين من هنا حصلوا لي الداخل، ها هما هادوما اللي قلت لك اللي هم دخلوا لي الداخل. المهم ها هما، والله حاجة يعني مش خسارة، صواردها مش خسارة فيها يعني، فهمتي؟ هاي كيما قلت لكم هذه يعني انا درتهم، شو وين خبيتهم. Voilà هكا، voilà عندك les pochettes يهبلوا كيما قلت لكم، solides، حاجة مليحة. تحبي مثلا تزيدي des pochettes كيما قلت لكم انايا، تقدروا ديروا نتوما des pochettes وتزيدوا، تحبوا يعني تزيدوا، ولا تحبي تنقصي منهم جاوك ياسر، فهمتي؟ تخبي كيما نقولوا، si jamais تتقطع لك ولا حاجة تلقاهم هما يتقطعوش parce que solides، معمولين الشي هذا، معمولين به يتحركوا، فهمتوا؟ هم solides روعه. عندك هنايا كيما قلت لك تحبي تحطي كش ما تخبي كش ما ولا les cartes ولا. انا ما حاطه حتى شي، هم دايرته غير التنظيم تاع المصروف تاعي وخلاص. السعر تاعو، السعر يا البنات، هاني دخلت la page تاعها، قطوف دانية ما شاء الله، عندها les couleurs يعني disponibles. شو ادخلوا la page تاعها وشوفوا. هاو ال bleu اللي شريته انا، السعر راهو 280 يا البنات، مع التوصيل يجيكم واحد 350، فهمتوني؟ السعر راهو ب250، 280. الوقت اللي شريته انا عنده واحد درك واحد 2 mois، 3 mois مني شريته. ادخلوا la page تاعها وسقسيوها. يعني انا شريته ب280، والله اعلم درك زاد ولا زاد نقص، الله اعلم. يعني كان هذا فيديو خاص ب l'agenda هادية. سقسيتوني عليها ياسر وقلت لكم راني ندير لكم فيديو، هاني درت لكم فيديو. وحبيباتي اللي بعثوا لي على تقسيم الشهريه، بربي ان شاء الله كل وحده ودالتها. عندي واحد 4 فيديوهات خاصين بتقسيم الشهريه، وكل وحده ندير لها تقسيم تاعها اللي خاص بها. بصح وشي هي كيما قلت لكم، راني بعثت لكم في التعليقات قلت لكم بعثوا لي المعلومات اللي لازمه، يعني ما نقدرش انايا نعمل تقسيم هكاك au hasard عشوائي، لازم au moins عندي معلومات لازمه، فهمتوا؟ باه نقسموا شهريه. كان هذا الفيديو، ان شاء الله نال اعجابكم، وان شاء الله قولوا لي في التعليقات. راهو نحب كي تبعتوا لي في التعليقات حتى وتدعيوا لي بالخير، تدعيوا لي بالشفاء. راهو عم بالكم كي شفت التعليقات تاعكم والدعاء تاعكم بالشفاء، اقسم بالله حتى من الوجع تنحى، حتى من الوجع خف وتنحى، والله نط من الفراش. راهو الدعاء تاعكم راهو سحر. ادعيوا لي، زيدوا ادعيوا لي من فضلكم يعني، وادعيوا للجميع كامل المسلمين ان شاء الله بالشفاء. ونخليكم على خير ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، ونقول لكم سلام.